ومرحبا بكم في فيديو جديد. مهم هاد النهار عرفتوا شحال من مرة وانا كنعاود الفيديو حيت لاله ياقوت ما بغاش تجلس ليا، ما بغاتش. من الصباح وانا كنلعب معاها وانا كنرسم معاها وانا كندير معاها كلشي باش تخليني في العشية نصور، ساعة والو. شنو الحل الوحيد؟ هو التلفازه. انا ما كنبغيش نعطيها التلفازه ولكن ما عندي كي ندير، ما عندي كي ندير. المهم راه وجدت بزاف د الحاجات ما كانش عندي كيفاش، حيت كتبغي تجلس حدايا وكتبغي نهزها وكنبقى نهز ونحط ونهز، donc مسحت les vidéos كاملين. اليوم جاية عندي صاحبتي هي ووليداتها، كان جاية عندي حتى واحد صاحبتي اخرى تونسية من مريضه مسكينه. donc انا وجدت، كنوجد مازال ما ساليت. دابا يلاه لقيتوني درت قطعت هكايا البسيطله، ورقة ديال البسطيله عندنا مربعه، قطعتها هكا باش ندير cigare ديال الفرomاج. وهنايا درت الفرomاج العادي وزدت عليه fromage محكوك، فرماج احمر محكوك، ودرت عليهم الزعتر، ودرت la soupe chinoise ها هي راها واجدة، ما بقى ليش غير الطحين باش ندورها. ايوا كنتسنى تجي عندي صاحبتي باش تجيب ليا حيت هي ما خدام. مهم شنو اخر وجدت هنايا، العمارة ديال ندير بحال مخمرات وهما ديال القمح، حيت وليت نبقى ندير القمح. المهم شنو اخر درت كيك نوريها لكم، هي عاوتاني ديال الشوكليت، حيت الوليدات كيعجبهم الشوكليت. ودرت مهلبية قلت لكم، ودرت مهلبية ودرت من تحتها واحد البسكوي. ودابا كنطيب ندير كيش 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 ندير كيش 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 المهم نديرو وغادي نديرو في الفران وصافي. هانتوما معايا كي دوزتو رمضان، كي غادي معكم رمضان الحبيب، رمضان مبارك سعيد، رمضان كريم، رمضان. مهم نصاوب دابا هاد، خاصني زويته، نجيب زويته فينكم بالسلامة. انا دابا راه وريتكم شعري مطلوق، نجمعو دابا باش نبقى مرتاحة. OK صافي دابا غادي نبدا ندير هادوك البسيطلات les nems، لا ماشي les nems، نجيب شوية ديال soya sauce نديرها في هاد البنات. les quiches اللي كندير ما كنديرهمش ب la pâte ديال الزبيده وداك الشيء اللي كتعرفوا، لا وليت كنديرها كتجي سهلة ودغيا كتوجد وزوينه. بلاتي نقول لكم شنو كندير فيها فاش نبقى نصاوب وانا نوريكم شنو كندير فيها. OK دانون السوس راه نكون حطيت لكم ديك الساعة الفيديو اللي هكا دانون السوس، نكون حطيت لكم la vidéo فاش كانوا جاو عندنا صحابنا الاخرين ودرت لكم نفس الحاجة، غير هي كانت درت نفس الحاجة غير هي كانت كنت درتها بكفته، كنت درتها بالكفته. دابا نديرها بالدجاج chicken. هاي نخليها طيب ونوريكم من بعد. دابا نصاوبوا بعدا هادو حيت راه مشى عليا شوية الحال. دابا راه 3 نقطعهم هكا، كتقطعوهم على النص باش كيجيوكم صغيورين. لان ملي كنديرهم هكا كبار اللي كيكونوا معمرين بالشعريه غير صغيورين باش كيجيو بنان. تحلوهم ما عرفتش كيبان لكم ولا لا، نهبط شوية هكا كيبان. بلاتي قلت لكم اديروا هكا، تشدوا هذه صغيرة نصاوبوهم هكايا، وغادي ديروا زويته عادية باش يبقاو يجيوكم مقرمشين. ها انتم هنايا عندي زويته وعندي هنايا فرشات الزيت، وتبقاو ديروا هكا اي شوية ماشي بزاف، زعما ماشي كاع تغرقوها زيت ياكو. تجيبوا ديك العمارة ديالكم اي حاجة، كل واحد شنو كيدير شنو كيعجبو. انا نديرهم قلت لكم بالفرماج. واش نديرهم هكا ولا نديرهم في ديك اللعيبة الطويله؟ نقدر نديرهم في هذيك اللعيبة الطويله. هذه ما عرفتش شنو سميتها، والله ما عرفت. دابا تكونوا ولفتوني حيت ما كان سميات والو. هاي شريتها من Temu. هنا نحلها، هاي ندير فيها cheese هكا هكا كيشوفوهم كيديروا والله. ايوا كي غادي معاكم رمضان، عاوتاني عاودوا مساعدات كبركم في المغرب والله. المهم نديرو هكا، بقات حتى شي حاجه. قلت لكم كتخرجوا شويه، كدوروا شوية ولا والو، خرجوا دوروا واستمتعوا باللحظات الجميلة اللي في المغرب. دابا حنايا كاع ما عندناش كاع حتى شويه، حتى 0.05 ديال الاجواء، ولكن في الدار كنديروهم. داكشي علاش كنعيط لصحابي وداك الشيء، صحاباتي، على ود باش نحس بالجو د رمضان. والله هادشي زوين. هادي سهله، غتبقى تعطيني نفس الكميه. بسم الله. خاصني نقطعها اكثر هاك. دابا هكا كيبان لكم، يكون كيبان. كديروا هكا وهكا وهكا، ياك كتشوف ها من نسيت ما درتهاش حتى الاخر ونديرها. المهم بعدا نسالي بعدا هادشي عاد ندير الاخر. Yes، نعاودو عاوتاني نفس الحاجه. عرفتي راه كيجيو بنان بحال هكا فاش كتكونوا دايرين la soupe تاكلوهم معاهم، كيجيو فنين. كنديرهم انا كنديرهم ماشي في ال air fryer، كنديرهم في الفران، كيجيوني مقرمشين اكثر، ما عرفتش علاش، زعما كيعجبوني اكثر في الفران. هاد السيمانة خدمت البنات، دخلوا عندي الانستغرام الا بقيت كنشوف الناس بزاف غنبقى نحط ديما. وشكرا بزاف على les messages ديالكم و les abonnés جداد، مرحبا بكم. وما كنت عارفه حقيقة دغيا غادي يعجبكم هادشي، كنت مازال مطولة زعما، ولكن عجبكم دغيا. مازال ما وصلت والو، ولكن راه مزيان والله. شكرا بزاف بزاف بزاف. المهم ديروا لي abonner، عندكم تنساو حيت الناس كيتفرجوا وما كيديروش abonner. ديروا abonner. كنت كنسمع هاد ديروا abonner كتجيني ثقيله، عاد حسيت بالناس. كي جاتكم الطابليه ديالي؟ راه عاد شريتها، ما لقيتش شي وحده في شي لون اخر، لقيت غير هادو. في الاخر لقيتها ميكا، donc غادا تسالي بها هادي اللوحة ولا لا؟ ما عرفتش علاش اللوحه، ما نديرش اللوحه. قلت لكم دخلوا عندي انستغرام، نشوفكم في انستغرام. الناس ولاو عندي، ابقى نحط كل نهار. Déjà راه دابا كنحط كل نهار شنو كندير في النهار ديالي شنو. واخا دابا راني الخدمه ورمضان صعيب شويه. بلا رمضان كنت كنبقى نخرج، كنديكم معايا للسوق، كنديكم ال market، كنديكم فين ما مشيت ل Daiso. دابا لا، كنجي من الخدمة كنجي نيشان الكوزينة والله شويه، ولكن ماشي مشكل. نسالي هكا. زوينين كيجيو cute صغيورين. حقيقة شهيت سميت السوشي، خاصني ندير لكم السوشي اللي كنصاوب، كيجي واعر وساهل الله. البنات راني حطيت لكم واحد الوصفة في تيك توك ديال كوكيز، ما يمكنش شحال كتجي زوينه، impossible. اللي داقها اتعجبو، غير جربوه داك الشيء كيف ما هو مضبوط. زعما راني كاتبه لكم مقادير في التحت. انا نحط لكم انستغرام وتيك توك، انستغرام وتيك توك. فيسبوك ما عندي ولكن كيعجبنيش، ما عرفتش علاش ما كيعجبنيش. المهم ما نحطهم لكم ودخلوا عندي صافي باش تشجعوني نبقى نحط اكثر. واخا انا عجبني يوتيوب بزاف، علاش كندير فيديو من قلبي وكنحطو صافي، لا بحال صافي ساليت، فهمتوا؟ انستغرام وتيك توك لا، خاصك ضروري تبقاي كتشوفي واش شافوه الناس واش ما شافوهش. يوتيوب جاني سهل على طبيعتي، كتشوفوني كيف ما انا كل نهار وصافي. هذا ما كان. انا اليوم وغدا ما خداماش، وقدر نهار الحد خدامه. واش نديكم معايا شي نهار الخدمه؟ واخا ما يمكنليش ندخلكم لداخل، ولكن غير شنو كندير في النهار ديالي. دابا رمضان ما يمكنليش ناكل في الاخر، ما يمكنليش زعما ندخل شنو كياكلوا داكشي، ولكن نوريكم شنو كندير في رمضان. حيت عرفتي شنو كندير؟ كنسالي الخدمه، كنخرجوا معطلين شويه، كنخرجوا حتى ديك الجوج، ال pause نتاع الصباح دغيا كيدوز خلاص. كنمشي غير هكا تواليت حاشاكم ولا شي حاجه، كنهز التليفون شويه، وفي العشية كتكون عندي ساعه، ساعة ونص هكا. donc شنو كندير فيها؟ كنمشي كنتوضا، كنصلي انا وصاحبتي وكنمشيو نعسو، كنضربوها بنعسه حتى 3، 3، 3 و5 دقائق، 3 و10 دقائق على حسب ال pause وصافي. وكندخلو نخدمو عاوتاني، كنخرجو مع 5. كنخرج كنجي نيشان كندوز على ياقوته ال daycare ديالها وصافي، نجي للدار كنوجد الفطور ديالي. اكثر يمكن انا حقيقة ما كنوجد شي حاجه، غير ماشي بحال هكا نبقى نصاوب les nems، لا اوي الشيطان. او كنت كنوجد غير شي حاجة خفيفه، صافي كنصلي وداكشي وكنعس. قلت لكم ما بقاليش فرماج حمر، درت غير فرماج عادي يا بنتي. وياقوت جات، ياقوت تقول لهم سلام سلام. ياقوت ما نسالياش كتاكل. يا مامي يا مامي، ما واش الزعتر ما عجبكش؟ عاوتاني نعاودو. وليت عطلت، استغفرت الله العلي العظيم والشيطان. مهم بلاتيو نديرو هكا شوية ديال الزبيته، خاصني نسربي مامي. كدير لهم بحال الخبز هكا. 1 2. نتوما ها هو ال moule ديالي ياك، غتهزو هكا هادو ديال التاكوس، غتقادوهم جوج. عرفتي راه كتجي مورقه من التحت ومقرمشه، راه احسن من la pâte ديال الكيش. هانتوما كتجي هكا. والعماره عندي هنا الدجاج مع البصيله. انا نزيدكم نقول لكم شنو نزيد. غتزيدوا 3 ديال البيضات، انا ندير لكم تزيدوا هنيت عليهم باش ديروا حاجة وحده وتخلطوا وتحطوا. فرماج تسالى ليا، oh my God، مشكل مشكل ماشي مشكل. ايوا ندير غير فرماج الاخر، هو عندي غير cream cheese. ندير شوية ديال البزار، نزيد شوية ديال البزار صافي ندرب. دانون مسوس، عاوتاني نسيت دانون مسوس. كديروا شي شوية صحة، ديروا دانون مسوس فيها في هذيك ياكو. شنو اخر؟ صافي وتضربوها هكا هانتوما هاكا البيض مع داكشي. وانزيد الفرماج احمر، هو فرماج مربعات هو الاول من التحت، عاد نزيد هذا الشيء كامل. يا ربي يكون هو هذاك في الملحة. نزيد شوية د الملحة حيت هاد الملحة اللي عندنا هنا كنخاف شوية. يا ربي يا ربي يا ربي تكون هي هذيك. فرماج مربعات انا راني قاسمة حيت عندي بزاف، مخبعاهم عليكم. نديرو فهي الاول، 1 2 3 4 5 هكا، 5 نتاع هكا نصوبهم باش يجيو معلكين. ها هما 5. كتزيدو هادشي بسم الله. عرفتي راه كتجي بنينه. عرفتي نديرها دابا تطيب ليا. الفران خاوي، شنو ندير في الفران؟ les nems، هادوك les cigares صافي. نجيب معلقه صغيره، ندير شوية نتاع cheese cream ولا اللي عندكم. هذيك المرة درت ريكوتا، دابا ما عنديش. عرفتي البارح مشيت تسخرت ونسيت ما جبت هادشي اللي خاصنا كامل. او عرفتي راني كنزربي، خفت لي يمشي عليا الحال. هاد ال cheese كنت خديته داير بحال سميتها، داير بحال الجبن، كيجي بنين في اي حاجة درتوه. كون كان عندي ال fromage râpé غادي يجي حسن، mais ماشي مشكل، واخا هكاك ايجي زوين. نمشي نشريه صافي هكا. سمحوا لي الا شهيتكم الا كتشوفوا هادشي بالنهار، mais اكثر غادي تشوفوه بالليل. mais راه كتجي كتحمق بنينه. ها نتوما شوية الزعتر ضروري. ندخلها دابا الفران على الفوق بعدا، الفوق والتحت، الفوق والتحت 200 درجه. العجينة ديالي خمرات تبارك الله، شفتها. دابا نجيبها هكا قادها وعاد نقطعها. بسم الله. بغيتهم يجيو شوية صغار، حيت الصغار كيجيو حليلوين. ديروا شوية، درت شوية ديال الزيت البلدية مع الرومية. هذه صغيرة بزاف. هاك اجي انت نقصك. اخباركم كاع ما كنت كنعرف ندير هكا. ايوا الغربة كتعلم والله، عندنا ما نديرو، خاصكم تعلموا. عرفتي البنات اللي كيكونوا عند مالين دارهم والله تعلموا تعلموا. عارفاش كتخرجوا عليهم ما كتبقاوش عارفين منين ديروا. والله انا ماما كانت كتعلمني حقيقة، غير هو ما كنتش كندير ديما وصافي. اما كانت كتعطيني نطيب، كانت كتعطيني نعجن، كانت كتعطيني بزاف د الحاجات، فهمتوا؟ وانا حقيقة كيعجبني ندير هذاك الشيء. انا كنعقل فاش كنت في المغرب، فاش كنت مازال كنقرا في ال lycée وداك الشيء، ولاد حبيبي كانوا كيهربوا لمالين الدار باش يجيو يتغداو عندي، حيت كنت كندير داكشي زوين والله، داكشي زوين تاع les jeunes. ديك دير الدراري الصغار بحال دابا هاد الكيش اي بالزربه. داكشي اللي كنت كندير لهم هكا، كنت كندير لهم واحد الروز. دابا نديرو لكم ان شاء الله خرج رمضان ونديرو لكم، حيت دابا ما يحتاج الروز ب la dinde، بصدر ديال الدجاج ولا la dinde ولا كيجي كيحمق. واحد la sauce خضراء. سي محمد عقلتي، ميساء عقلتي، ادم راين عقلتي، كيعجبهم بزاف هذيك la recette كتحمقهم. وجبتها غير من راسي والله، كنت كندير الروز صفر صفر صفر، واخر هذا صدر ديال الدجاج كيكون طايب مزيان محمر، وعاد la sauce الخضراء من الفوق. تصوروا imaginez فراسكم، كتجي واعرة بزاف. مامي اجي حدايا، اجي نعطيك هادي، نعطيك هادي. ساليت، غنخليهم غير شي شوية غير يرتاحوا، غير يرتاحوا فيهم زبيته. اييه بصح عندك الحق، هذاك الشيء اللي اييه بنتي راه كتهضر بواحد اللغة ما كيعرفها حتى واحد في هذا العالم كامل. صافي دابا صافي ما بقى لي والو. حيد بعدا هادشي باش نغسل بعدا، نمشي نغسل الماعن على ما واش خاصني نغطي هادي ولا ما خاصنيش نغطيها؟ نغطيها بميكا ياكو. ندير لها ميكا اللي كانت النيس مع دايراها، ندير لهم هاك. كتشوفوني ميكا، نخليها واحد 5 دقائق ونعاود نرجع لكم كي جاكم شعري. المهم راني جامعه باش راحتي. صافي شنو ندير دابا؟ غنغسل الماعن ونغسل هادشي ونصاوب اتاي، حيت حنا كنشربوا اتاي، حتى صاحبتي كتشرب غير اتاي. وندير العصير، العصير déjà واجدة، donc غير نحطو في الكيسان تيقربوا يجيو. شنو اخر؟ ولا هادوك les cigares وصافي، نطيب هاد الخبيزات. هادشي اللي صافي ساليت، هادشي راه بزاف. كاين ندير نمسح بلاتي نغسل يدي. كنصاوب الملوي. هذا ماشي ملوي، مخمر. مامي شنو؟ ها ما كتخليني. No. بغيتيها؟ نعطيك تاكلي هاك. شوفوا كي كيجي، شتيو؟ هذا راه بالقمح الكامل. اوه واو، شوفوا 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 شوفوا، والله الا طاب مزيان. هاك هاك هاك، بلاتي نحبس، راه كنتفرج en même temps كنصاوب. قلت لكم مامي كولي. هاد الحشوه درتها بالخضره. شنو هادي؟ ما فيها والو. ها نتوما درت فيها الخضره، درت فيها كنرشو شوية ديال الزيت. انا عييت. ها نتوما الحشوه كندير فيها خيزو خيزو القرعة، الثومه شوية، الزيتون، وشوية نتاع درت غير شوية ديال باش تعطي غير النسمه، شوية ديال البصيله وشوية ديال الكفيته. هيا هم مامي عطيت. هاك هاك ها ها زوينة. هاك ماري ادير لي الروينه يا قوس. بلاتي مامي قلت لكم صافي. وكنديرها هكا، وكندير من وسطها، وكندير هكا. العجينة درت فيها كاس نتاع هذا الطحين العادي البيض، ودرت فيها كاس نتاع زلافه، كنهضر على زلافه، ونص زلافه ديال الفينو، وجوج زلايف ديال القمح، غير باش ما يجيكمش مدقس وصافي. نسيت درت. عرفتي يا قوس راه كدير لي الروينه، كدير لي ما كنبقاش عارفه شنو كندير، عارفه شنو كنقول والله. وكيتنفخوا، عرفتي راه كيتنفخوا، ما كانش كيسحاب لي انهم يتنفخوا بحال هكا. المهم عوجين، ولكن بقات في المذاق، ولكن والله حتى يجيو بنان. عرفتي بالقمح، شوفوا شوفوا اللون ديال القمح، شوف كيجي فن. شنو هي قوس؟ لا مامي انا كنصاوب. شفتوا؟ بلاتي نصاوب، بلاتي تفاني هكا كندير هكا. اوبا كنمسح، اوب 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 اوب، اوبا كنمسح. ايه يا قوس قولي let it go, let it go, I'm not back anymore. اوبا كنمسح هكا. نزيد واحدة اخرى، لا ندير هادي. عرفتي ودغيا كيتطلق والله، ماشي بحال الملوي ولا ما كانش كيسحابني انه دغيا كيتطلق هكا. نديرو واحدة اخرى، ولكن عرفتي شحال خليته هو كيدير كيخمر بزاف ديال الوقت، mais راه كيجي زوين البنات والله. انا البارح صاحبتي جابت لي حقي ديال الخبز بالقمح، وانا déjà كومونديتو. راه البنات في كوريا كاين واحد انا دابا نوري لكم غير نسالي. انا حاطاه غير هنايا، مازال ما درتوش في ال boîte ديالو حيت يلاه جاني هو نيت في ديك الساعة درت به. قلت لكم كيجي خطير. ايا لا بنتي يا بنتي درت لنا الشوهه. قلت لكم القمح اللي كاين في كوريا خطير والله. غير هو خاصكم زعما درت بحال راسي راه ما كنتش كنهضر. خاصكم تغربلوه البنات، تغربلوه باش يجيكم زوين، باش ما عادش. المهم خاصكم تغربلوه صافي. اختي مالك اش كتسناي نقول لك؟ انا خاصني نصاوبهم هكا. راه ما كيطرطقوش، راه غير انا عمرت شوية فهادوك اللواله عمرتهم. هذه ما فيها والو. فيها. كنت كنشوف ماما كتبقى دير هكا، ما عرفتش علاش دايرة هذيك هكا، حيت انا ما كنحتاج. مامي حشومه عليه. تقاسك. سمحي لي بلاتي بلاتي، انا غسل يدي. ضرك ابا ولي ولا لصق لها في الشعر مسكين. نشوف. اجي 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 لهنا، عندك عندك. ها كنبقى نجف ونعاود والله يا ربي حيت ما بقى لي والو. ولا نسيت بغيت نوريكم. شفتوا ها انتم كتجي كتحمق كتحمق، وعاد ما درت فيها فروماج، واخا هكاك بنت بحال فيها فروماج من الفوق. Thank you. قلت لكم كتجي فنه. وسخفت والله تسخفت. صافي ما بقى لي والو، بقاو لي نعم خاصني ندخلهم ضروري دابا باش يكون عندي كلشي واجد. حتى ما غاديش نحط دابا حتى تجي تيجيو، حيت دابا ما يمكنليش نحطو ياقوت حدايا، خاص شي حد يعاونني فيها. قلت لكم البنات والله الا كيجيو فنين هاد الخبيزات، عندكم ما تجربوهمش، جربوهم وقولوها لي وخطيرين. وعرفتي المذاق تاع القمح راه لا علاقة مع الاخر حقيقة. هذا اول حاجة كيشبع، ما كيخليكش تاكلي بزاف، وصحي وزوين. Point. شنو زعما كنت نقول شي حاجة. هذه مهلبية درتها بكوكيز من التحت ومن الفوق مهلبية بكاكا بالكوك. وهادو درتهم للوليدات الصغار، نديرها من الفوق هنايا هكا الكوك باش يعطي منظر زوين. كنحمق على الكوك. شفتوا نتوما كيعجبكم؟ واش تبغيو نقول لكم كيفاش كنصاوبوا المهلبيه؟ حيت je pense كلشي كيعرفها. لا المهم الا ما كتعرفوش قولوا لي ندير لكم فيديو عليها، فيديو كاع، فيديو على مهلبية. فيديو زعما نديرها لكم في شي فيديو ان شاء الله، حيت كتجي بنينه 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 vraiment بنينه. كنحماق على مهلبية. Bien sûr ماما اللي وراتني كيفاش نصاوبها. صافي ونزينها ب chocolate، white chocolate هاك ها الوسط. شفتوا كي كتجي زوينة هكا. ها انا ساليت. دابا هذا نحطو غير هنايا سيجار. ها شو شحال زوين. شوف سمعت التقبيش، سمعتو؟ سمعات ياكو. غنعاود شفتو باش ما نطرطقهمش، كيجيو فنين. نوريكم ملوي. هاو مخمر معمر بالخضره وكفيته وديال القمح. ايه شنو كي جيتكم حداك ولا ماشي حداك؟ ها فن فن. شفتو ماشي معجن، بالعكس ما معجن ما حتى حاجة. ها هو الكيش. يا سلام جاي كيحمق تبارك الله. ايوا كي جيتكم كاينه ولا ما كايناش؟ وصافي دابا نجمع الدار وصافي ونلبس وساليت. هادشي اللي كاين. شنو خاصني ندير اخر؟ ها اتاي مصاوبتو زعما قديت فيه كلشي، تقربت تجي وندير غير الماء والعصير كاين. What else? What else? صافي حطيت هنايا العصير. ها نتوما هنا العصير وهنا اتاي. ها هي الشوربة مازال خاصني ليها الطحين عاد تجيب. انا درت شوية ديال اللويزات و pistache و chocolate باش مور اتاي مور الماكلة نجلسو على شوية ديال اتاي. صافي خاصني نلبس. نمشي معايا نشوف شنو نلبس. باش نلبس قفطان لا ولا هاد القندوره. وقلت القفطان نخليه ان شاء الله ل 27، النهار ديال 27 باش ندير حنينه انا ويا قوته. شوفوا تحرقت، راه تحرقت هنا. ها هي قندوره ديال العام فايت عامين دابا، كنت صيفطتها لي ماما مسكينه في العيد. ولا هذا القفطان قلت لكم جبت كلشي داكشي ديال البلدي، جبتو كامل حطيته حدايا. هذا قفيطين بسميتو ديالي، هذا في التعارف ديالي اللي كنت صاوباتو لي ماما في 4 ايام. عافاكم هذا يومين، يقدر يومين باش تصاوب هذا والله. وعزيز عليا بزاف، عزيز عليا بزاف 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 بزاف. وهذا الثوب كيعجبني انا اصلا، كيعجبني ال mauve. Je pense نلبس هذا الاخر نخليه حتى ل 27. المشكل ما عنديش ياقوت، عييت ما نقلب لها في سميتو، عييت ما نقلب لها في ناخذ لها زعما شي حاجة من AliExpress ولا شي، ما كاينش نتاع الدراري الصغار. Donc شنو تيهاني شنو نلبسها لها 27 وبيا تلبس ال rose دابا نلبسها صافي. والبيرو تاع عماد، شوف شنو حاطه في البيرو مهلا بيا باش ياقوت ما تقيسها عليش صافي. هنا دايرة الجواكت وداك الشيء، هنا جواكيطات ديال ياقوته صافي. وهنايا حوايجنا، حوايجي. وهذا عاوتاني هنايا كاين داكشي ديال ياقوته. هادي البنات كوريا خطيرة، شوف بحال فيها العشوب. لا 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 حرقه وما عقلتش حتى فوقاش تحرقت، خاصني نمسحها. قلت لكم والله ما عرفت حتى فوقاش تحرقت، راني مازال ما جمعتش البيت، عاد نجمع، خاصني نخليها هي الاخر. راه صاحبتي قلت لها فاش تقربي تجي قوليها ليا باش نحط في الدار، باش نحط في الطبلة، حيت ياقوت اتلح لي كلشي في الارض. دابا راه كتلعب صافي، هادشي اللي كاين. حطها في الثلاجة، انا داكشي كنديرو في الثلاجة، هو و les masques ديما كتلقاي عندي في الثلاجة صافي. دابا نمشي نرتاح شوية. حتى هنا الحوايج كيتنشروا غنخليهم حيت خاصهم يتنشروا صافي. شوفوا هنا البلاصة ديال ياقوت، شوفوا كي دايرة. شوف هذاك الكرسي كتحمق عليه، كتبقى تحطو هنا باش تطلع للاخر، باش تبقى تطلع الكوزينة، باش تبقى دير لي الروينه، باش تبقى تغسل بالماعن. قالك يلا شوف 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 كلشي مزلع كلشي، ماشي مشكل. بنتي هي الاولى، بنتي خاصها تلعب، it's okay. خليت شعري هكاك، يلا خليته ناشف، ما نشفتوش حتى مزيان، نشفت غير هنايا وخليته ينشف على خاطرو. كيعجبني هكا، ولكن شي مرات انا ما كنحملوش، كيخصني ضروري نصاوبو. Mais دابا جاني عجبني. عجبكم ولا ما عجبكمش؟ ايوا هكاك. المهم الا وصلتوا la vidéo حتى لهنا، عندكم تنساو ما ديروش like و subscribe و comment وديروا لي follow في انستغرام وتيك توك. اتبقاو تسمعوني دابا كنقولوا ديما ابا كوم وصافي. تبقاو تقولي لي شنو يعجبكم ندير لكم في كوريا. دابا رمضان حطيت، دابا خبات هادشي بزاف، يلا حطيت نتاع هادو. شوفوا ياقوت، شوفوا جايبه هذا الصباح، ودرت هنايا اتاي وداكشي حيت ما تكفينيش الطبلة صافي حتى نحط. ما عرفتش نوريكم فاش نحط ولا لا. المهم دابا نلبس حيت صاحبتي جاية دابا. شوفوا المعالق عاوتاني خاصني نغسلهم من جديد. نوريكم غير شنو لابسه، هانتوما شتي شحال زوينة فنه كتحمق. I love you. راني لابسه تحت السروال، شوفوا والله الا لبست تحت السروال من الفوق لابسه البلد. تصوروا هذه عندها عامين ورخيصه، راه قالت لي ماما كانت رخيصة بزاف. هذا ياسر وهذا يعقوب، قولوا السلام. سلام. لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟